وجود المرأة في الحياة السياسية مهم ومهم جدا، وخاصة في مجتمعاتنا العربية المحافظة. وجود المرأة يعطي رؤية أخرى للمجتمع وللقوانين. المرأة مكانها ليس إلا البيت للطبخ ولرعاية الأطفال. المرأة هي نصف المجتمع، وإذا في مجتمعاتنا العربية قمنا بوضع نصف المجتمع في البراد، يعني في الفريزر، يعني لن تقوم لنا قائمة في هذه البلدان. مرأة في البرلمان، النسب في العربية، في البلدان العربية الجزائر تتصدر نسبة النساء بأكثر، تقريبا 31% من النساء البرلمانيات. تونس تكون في المرتبة الثانية، وبعدها نجد المغرب وبعض البرلمانات الأخرى كما الأردن وغيره وغيره، ولكن تبقى نسبة قليلة. الناس يقولون ثم في تونس البلاد اللي أكثر أعطت حرية للمرأة، وفيها المرأة معروفة من قبل، يعني من أيامات الاستقلال. الفرق اللي المرتبة الثانية هذه تونس ب30% غير ناتجة عن كوتا في البرلمان. كل البرلمانات العربية فما كوتا في البرلمان تعطي مكانة للنساء. في الجزائر مثلا 30% هي الكوتا للنساء، يعني تعطينا نوع من الكومبيتيشن بين النساء أنفسهم، نوع من التنافس. في تونس لا، ليس كنا ضد الكوتا، حتى الناس اللي احنا مثلا في جمعيتنا قمنا على بنوع من الحملات المناصرة حتى للقضايا النسائية وغيرها في الانتخابات، ولكن كنا ضد الكوتا. ما نعتبروش المرأة نوع من الأقليات. احنا ديما عنا كوتا للمرأة، كوتا للشباب في البلدان العربية اللي فيها تنوع إثني، كوتا لبعض للمسيحيين، كوتا للأرمن، كوتا لكذا. احنا لا، ما نعتبروش المرأة أقلية، هي نصف المجتمع، يعني غير معقول نعتبرها أقلية. القانون التونسي، الدستور التونسي في كتابته وضح اللي الدولة تسعى لإيجاد أكبر قدر من مشاركة المرأة في الحياة السياسية وفي المجالس المنتخبة، يعني ما يسمى بالتناصف، مكان للرجل ومكان للمرأة. في القانون الانتخابي في 2014 وقع ترجمته بما يسمى، احنا عندنا نظام قوائم في تونس، القائمات، سميناه بنوع من التناصف، يعني يكون رجل وبعده مرأة، رجل وبعده مرأة، رجل وبعد. احنا سميناه في تونس التناصف الأفقي ولا التداول الأفقي على القائمات. اللي لاحظنا اللي في أغلب يعني الأحزاب لما تعطيها الاختيار يضعون رأس القائمة رجل، والثاني مرأة، الثالث رجل، والرابع مرأة. يعني لو الأحزاب الصغيرة عندها القدرة توصل فرد واحد يكون رجل. في القانون الجديد احنا عندنا انتخابات جهوية، يعني بلدية، وانتخابات الجهات في آخر 2016 إن شاء الله سنقوم بتغيير القانون، وإحنا مدعمين لهذا. يكون إحنا نسميه في تونس تناصف أفقي وعمودي، يعني نفرض على الأحزاب أنه في نصف القائمات اللي هم مترشح فيهم يكونوا رئيس القائمة، يعني الشخص الأول في القائمة رجل، وفي النصف الآخر يكون مرأة، في نفس الوقت مع إدماج جزء كبير من الشباب في القائمات، ويحبذ لا يكونوا نساء وشباب، يعني في موجودين أكثر، يعطي روح أكثر للبرلمان وللحياة السياسية، وهما اللي أقرب لواقع المجتمع من رجال الأعمال الكبار الذكور اللي عندهم يعني مشاغل أخرى. هذا اللي نحبه في تونس، وهذا كيفاش نتخيله اللي يكون أساس لبناء مجتمع فيه أكثر حقوق لما يسميه البعض حاليا بالأقليات. الشيء الجديد اللي قمنا به في تونس هو عدم وضع كوتا، ولكن وضع قواعد صارمة في الترشح، يعني وتكون التنافس ما بين القائمات المختلطة، وليس التنافس إلا بين النساء فقط، يعني في نسبة الكوتا التنافس بين الرجال والنساء، ويخلق حتى أكثر ديناميكية للعمل المشترك، الشغل متاع تيم بيلدينج بين القائمات رجال ونساء. وشفنا حتى في بعض الأحيان يعني نساء تتزعم القائمات اللي فيها معنا رجال معروفين وكان عندهم خبرة في السياسة من كافة الأحزاب، وهذه من جهة. وثانيا من ناحية الأداء البرلماني، كعنا نساء معنا تبارك الله في تونس أثبتوا اللي هما عندهم بأس شديد حتى في النقاشات، حتى في الدفاع عن الحقوق مهما كان. في بعض الأحيان كنا نجد نساء معنا من اليمين ومن اليسار ومن كل الأحزاب متفقين مع بعضهم، يقوموا بمبادرات
مشتركة بين النساء لإرجاع يعني نوعا ما من الرشد للبرلمان في الكثير من القرارات. وجود المرأة فاعل وفاعل جدا، وفرضه بالقانون معقول، ولكن نوع من الكوتا احنا ضدها، وقدرنا في تونس أن نثبت أنه حتى بدون كوتا يمكن للمرأة أن تكون عندها وجود في البرلمان. هذا بالنسبة للبرلمان. بالنسبة للحياة السياسية والأحزاب أصعب. تقول لي ليه أصعب؟ لأنها أولا ما فماش قانون ينظم هذا. الحزب عنده القدرة يختار من ينوبه ومن يرأسه في دواليب حكمه وفي الأطر العليا للأحزاب. نلاحظوا في تونس عندنا أغلب الأحزاب الكبرى يعني قياداتها رجال. فما نوعا ما حاليا بعد التجربة البرلمانية هذه عدة نساء برلمانيات قدروا أنهم يصعدوا نوعا ما في الرتب في الحزب، ويوليوا نوعا ما ما نقولش حتى من الحلقة الأولى، لكن من الحلقة الثانية للقيادات في الحزب، وهذا الشيء جيد. مسألة وقت. كنشوفوا في تونس في الشغل في الأحزاب أغلب الاجتماعات الحزبية تكون بعد وقت العمل، يعني من الساعة 7 الساعة 8 الساعة 10، وحتى يعني نوعا ما توقيت متأخر. مجتمعاتنا فيها اللي المرأة تشتغل في السياسة وتشتغل في خارج، يعني كمعلمة ولا أستاذة ولا في موظفة، وعندها حمل البيت حمل الأطفال، يعني يكون من الصعب بالنسبة لها أنها تتفرغ أكثر للسياسة. الوضع الاجتماعي والوضع الشغل يخلي اللي يفرض على المرأة ولا يصعب على المرأة عمليتها شغلها في السياسة. ولهذا السبب نجد المرأة في البرلمان أقل في السياسة كفاعلة في وسط قيادات الأحزاب، ولكن في نفس الوقت نلقاها موجودة كفاعل أساسي ولا كعنصر أساسي في الجمعيات المجتمع المدني. فما في تونس مثل ما هو الحال في جل البلدان العربية، فما جمعيات نسوية دافع على حقوق المرأة، وهذا شيء عادي وموجود منه في تونس. حقوقها في الانتخابات، وجودها كمرأة، وكل الحقوق السياسية الاجتماعية وغيره. ولكن حسب نظري الأهم هو وجود المرأة في الجمعيات الأخرى الغير نسوية. مرأة أثبتت وجودها، وعندنا العديد من النشاطات، رئيسات الجمعيات ولا كتاب عام جمعيات ولا مديرات تنفيذيات لعديد الجمعيات الكبرى. هذا على مستوى القيادة اللي ممكن نقول سهل، لأنه نشاط الجمعيات ولا قيادة الجمعيات موجودة في المدن الكبرى اللي فيها الناس تكون أكثر تفتح وأكثر open mind. ولكن احنا عندنا مثال في مراقبون للعلم، يعني شبكة تقوم بمراقبة الانتخابات، تراقب الانتخابات في وسط مكاتب الاقتراع، يعني 6000 متطوعة ومتطوع في 2014، 4000 متطوعة ومتطوع في 2011. الناس تشتغل في الجبال، في الصحاري، في البراري، في أماكن صعبة، في أماكن كان فيها يعني نوعا ما من التحدي الإرهاب، وفي أماكن صعبة. 2011 كان عندنا تقريبا 25% من كامل الفريق نساء. قمنا بوضع هدف أنه نوصلوا 40% من المتطوعين عنا في مراقبون هم نساء. 2014 لما كان عندنا 6000 متطوع، 44% منهم نساء، تقريبا تناصف كبير. أثبتت المرأة وجودها، والشابات التونسيات خاصة وجودهم، أثبتوا شجاعتهم. عندنا العديد من المناطق اللي الشباب نظرا للخطر الإرهابي كانوا رافضين الذهاب، قمنا وحولنا على شابات تونسيات أخذوا التحدي ورفعوا التحدي. وكان أهم من هذا عندهم دعم كبير من آبائهم اللي هم رجال محافظين، آمنوا اللي لما حسوا بالرغبة اللي عند الشابات هذم في نصرة وطنهم، الرغبة في معناها الدفاع عن الديمقراطية وعلى القيم اللي تمثلها المراقبون واللي تمثلها الديمقراطية، قاموا بدعمهم وكانوا يوصلوهم حتى مكاتب الاقتراع، وكانوا ينتظروا. للعلم البنات في تونس عنا حتى في مراقبون عندهم نسبة تمدرس أعلى بكثير من الشباب، ونسبة وجود في الجامعة أكثر من الأولاد، ومن المفروض على الأقل يكون عندهم كلمة يقولوها، وهذا أثبتوه بجدارة. وممكن التعويل على البنات في تونس مثل ما نعمل على الرجال.